والله وهو لا يقطع بركة بنيتي، باقي فما شوية، اما برمضان بكري لا. تبدل في برشا حاجات، ما عادش ريحه رمضان تاع قبل. الكوجينه هذيك، الكوجينه كل يوم شنو الدباره تاع غدوه باش نقدو هذيك غير شوربة، باش نقدو شوية مقرونة محشيه بريك. نقول لك المقرونه المحشيه مو دجاج ولا لحم مرحي، طريف شوية معدنوس، جبن، فهمت، شوية كركم ولا زعفران، فهمتني، ونقدوها ونطيبوا لها كصوص ونحطوها، والشوربه نقدوش نقليش كعيبة بريك، هكا ما نقليش ديما البريك، ما نكذبش عليك مش كل يوم، هكا سلاطة laitue ولا سلاطة مشوية، هكا هو مع شوية dessert كعيبات برتقال.